الموقع الرسمي لفضيلة الشيخ وليد بن راشد السعيدان حفظه الله يقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول السائل: أحد الشباب تم تعيين زوجته في المنطقة الجنوبية قبل 3 سنوات، يقول وتم نقلها هذه السنة، وأثناء العودة عن طريق المطار صلى الظهر في البيت قبل أن يذهب إلى المطار، ثم قبل صعوده إلى الطائرة صلى العصر قرابة الساعة 2:30، بمعنى أنه لم يدخل وقت صلاة العصر، فهل صلاته صحيحة علما أنه لم ينوي الجمع؟ الحمد لله. وبعد، في هذه المسألة خلاف بين أهل العلم رحمهم الله تعالى، والقول الصحيح أن جمعه صحيح، ولا تشترط الموالاة بين الصلاتين المجموعتين في السفر، في أصح قولي أهل العلم رحمهم الله تعالى، واختاره أبو العباس بن تيمية رحمه الله. والعلة في ذلك أن الوقتين صارا كالوقت الواحد، مع أن الأفضل الموالاة بينهما، ولكن إن فرق الصلاتين المجموعتين بسبب العذر الشرعي فإنه لا حرج عليه، ومن اشترط الموالاة فإنه مطالب بالدليل الدال على هذا الاشتراط. وفي صحيح الإمام مسلم من حديث جابر في قصة سياق حج النبي صلى الله عليه وسلم، قال ثم بعد خروج النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة، قال ثم أفاض حتى أتى المزدلفة فصلى بها المغرب، ثم حط كل إنسان رحله، ثم أقيمت العشاء فصلى. فلم يوالي النبي صلى الله عليه وسلم بين الصلاتين، مما يدل على أن الموالاة ليست من شروط الصحة وإنما من شروط الكمال، فالأكمل والأفضل أن تقع الصلاتان المجموعتان في وقت واحد، ولكن إن فرق بينهما فلا بأس. فإذا صلى الظهر في أول وقتها في حال السفر، ثم طرأ له أن يجمع العصر في آخر وقت الظهر، فإنه لا بأس عليه، مع أن بين وقت صلاة الظهر والعصر زمن طويل وفاصل طويل، لكن وقت الظهر اندمج مع وقت العصر، فصار الوقتان وقتا واحدا. فالأفضل أن توالي، ولكن إن لم توالي فلا حرج عليك. وبناء على ذلك فصلاتك للظهر في البيت صحيحة، وصلاتك للعصر في آخر وقت الظهر في المطار تعتبر صحيحة، ولا يجب عليك إعادة شيء من ذلك. ولكن أنبهك بأن المسألة فيها خلاف، وما أفتيتك به هو القول الأقرب إن شاء الله، والذي اختاره أبو العباس وغيره من المحققين، والله أعلم. وأما قولك في السؤال وفقك الله: وإني لم أنوي الجمع، فإن النية ليست بشرط في صحة الجمع في أصح القولين، فيجوز لك أن تصلي إحدى الصلاتين المجموعة، ثم إذا طرأ لك أن تجمع الصلاة التي بعدها فيجوز لك أن تصليها حتى ولو لم تنوي الجمع عند افتتاح الأولى، فهذا شرط في عبادة. والمتقرر عند العلماء أن الاشتراط في العبادة مبناه على التوقيف، ولا نعلم دليلا يدل على أن من شروط صحة الجمع بين الصلاتين عند وجود العذر أن ينوي الجمع، هذا لا دليل عليه، والله أعلم.